ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ معاكم سيف. طبعا انا بعتذر لكم عن نسبة الانقطاع اللي انا انقطعتها مرة واحدة دي، والاختفاء ان انا ما كنتش بنزل ولا فيديو عن القناة. بس النهاردة جاي لكم فيديو قوي جدا وجميل جدا. ليه؟ هنعمل ريفيو لارخص واحسن كيبورد فئة متوسطة من شركة اولا. والكيبورد اللي معانا النهارده اللي هو الاولا 2058، وده شكل الكيبورد وشكل العلبة بتاعته. فبلاش اطول عليكم، يلا بينا نروح على الفيديو. اول حاجه معانا هي الانبوكسنج بتاعت الفيديو، يلا بينا نروح نشوف الانبوكسنج ونرجع تاني. اول حاجه هنفتح العلبه كده، تمام. بعد ما نفتح هتبقى دي شكلها. ده الكيبورد معانا، وده اللي هتسند على ايدك وانت شغال. وفي هنا الكاوتشات دي، وفي كتالوج، وفي دي اللي انت بتفك بيها الكي كابس وتقدر تغيرها وتعمل اي حاجه. وده شكل الكيبورد معانا هنا اهو، ده صوته. غير كده انا هسمعكم صوته دلوقتي وكل حاجه، وننور الار جي بي بتاعه، ودي السكرول، ودي اللي بتغير منها النوبات، ودي الريست باند بتاعته. تقدر من هنا تركبها كده. هي اول ما بتحطها بص هي ماجنتيك، عشان هي ماجنتيك تلزق بكل سهوله. تقدر تحطها تقدر تشيلها. ومن تحت في دول عشان، وده كاوتش عشان ما يتزحلقش منك لو انت سانده على المكتب بس من غير اي حاجه. واحسن حاجه فيه ان هو كله من المعدن، يعني ده متر. بالنسبه بقى للخامات بتاعه الكيبورد هنا جاي معظمه بخامات بلاستيك، بس البادي بتاع الكيبورد جاي من خامه ميتال، معدن زي الالومنيوم كده، تمام. وده بمعنى ان ده بيدي للكيبورد قوه وصلابه وتحمل، ان انت تقدر تعتمد عليه في شغلك وتضغط عليه من غير مثلا ما تبقى قلقان وانت بتسند وانت بتلعب او انت بتعمل اي حاجه ان الكيبورد ممكن يتكسر. فكده ان الكيبورد معاك قوي وهيستحمل معاك ضغط الشغل وضغط كل حاجه. ده بالنسبه للخامات والماتيريال بتاعت الكيبورد. السويتشات بتاعت الكيبورد هنا، الكيبورد هنا جاي ببلو سويتش. وبلو سويتش ده يعني الصوت الكليك اللي انت بتحبه، يعني ان انت تضغط عليه وتسمع الصوت، يعني جيمز، يعني كيبورد ميكانيكال من جميع الجهات. وهتضغط عليه في اي وقت وتلعب عليه وتسمع بقى الصوت اللي انت بتحبه اللي هو ده هيديك الصوت الميكانيكال اللي انت حابه في اللعب او الكتابه او اي حاجه. وبالنسبه لمعدل الاستجابه بتاعت الكيبورد هنا، عشان السويتش بلو، فمعدل الاستجابه بتاعتها سريعه جدا، مش بطيئه زي سويتشات تانية او زي كيبوردات تانية. اي نعم هو سعره مش غالي قوي الكيبورد، تقدر تعتمد عليه في شغلك وفي العابك وفي كل حاجه من غير ما تتعب نفسك ولا تبقى قاعد قلقان ان الكيبورد مش هيديني الاداء اللي انا عايزه ولا اي حاجه من دي. تاني احسن حاجه في الكيبورد ده ان الكيبورد ليه سيستم، يعني تقدر تخش على السيستم اللي انا هقول لكم ازاي تخشوا عليه وتحملوه، تخصص منه ماكرو او عايز كذا كذا، يعني زرار يعمل كذا حاجه معاك، وتتحكم في الاضاءه الار جي بي. ونسيت اقول لكم ان الكيبورد هنا كله فول ار جي بي. وهقول لكم ازاي تحملوا السيستم، وتعالوا يلا اوريكم ازاي تحملوا السيستم وازاي تستخدموه. بصوا هو ده البرنامج اللي احنا محتاجينه، اقول لكم ازاي تحملوه دلوقتي بكل سهوله. اول حاجه هتخش على اي متصفح عندك، هكون انا سايب لك لينك في الديسكريبشن، تدوس عليه هيحولك على الموقع ده. هتيجي تختار منه ميكانيكال كيبورد. بعد ما يحمل ويفتح معاك هنا تختار الكيبورد بتاعك من دول، هو ده. وهتيجي على كلمة درايف هنا دي وتقوم دايس عليها، هيقوم عامل داونلود عندك بكل سهولة. بعد كده هتحفظ في المكان بقى انت عايز تحفظه فيه. بعد كده هتسطبه هيبقى معاك بالشكل ده. تخش عليه هيفتح معاك بقى بالشكل ده. اول حاجة ماكرو، ده كل الزراير، اي زرار تقدر تدوس عليه تقدر تعمله كذا خيار وكذا اي كذا امر مع بعض تقدر تعمله بزرار واحد. وعندك البانل ال اي دي المودات بتاعت الار جي بي بتاعته، ودي سرعتها ودي البرايتنس بتاعته.
وده السيتنج لو انت عملت حاجه غلط تقدر تعمل ايه، زي اعاده ضبط مصنع ليه. بصوا بقى الكيبورد ده لمين؟ الكيبورد ده لشخص لسه بادئ جيمنج او بادئ جمع بي سي ومش معاه فلوس يجيب كيبورد غالي ب 2000 3 4. الكيبورد ده هيقدم على الغرض وهيستخدمه ومش هيلاحظ ان في اختلاف بينه وبين الغاليين. اي نعم في اختلاف، بس بالنسبه لواحد مبتدئ هيكون صفقه مربحه وصفقه كويسه جدا ليه. ومن احسن حاجات عجبتني في الكيبورد ده الريست باند بتاعته، المكان انت بتسند عليه وان انت تقدر تتحكم في الطول بتاع الكيبورد، يعني مثلا في من ورا حوامل كده تسندها عليه. ومن تجربتي كاداء لعب وكده ما لقيتش ان الكيبورد اثر معايا في اي حاجه. يعني انا كنت بضغط عليه شغل وبضغط عليه جيم وبضغط عليه كل حاجه، ما حسيتش في ولا لحظه ان الكيبورد فيه ديلي اخر الاستجابه. لا، هو معدل الاستجابه بتاعه سريع جدا ومحترم، وكيبورد يستاهل القيمه مقابل السعر بتاعه. وبالنسبه لحوار البلو سويتش والسويتشات، احنا قلنا ان السويتشات بتاعت الكيبورد ده بلو، ففي انواع من السويتشات، في ريد وبلو وبلاك. ده بلو، البلو ده اللي هي بتديك صوت قوي وضغطه، يعني بتحس بالضغطه، الضغطه مش بتبقى خفيفه معاك. تعالوا بقى مع بعض نسمع صوت الكيبورد ونشوف وتحكموا انتوا ايه رأيكم في صوت الكيبورد. ده كده بالنسبة لصوت الكيبورد. اما بقى الريد بتبقى غالبا ملهاش صوت قوي زي البلو، انما السويتشات البلاك بيبقى صوت قليل سن عن البلو. نيجي بقى في اخر الفيديو، هل انا انصح ان الناس تشتري الكيبورد ده؟ انصحك، لان الكيبورد ده صفقه جميله جدا بالنسبه لسعره. انت هتاخد ار جي بي وميكانيكال كيبورد، وده ارخص ميكانيكال كيبورد تقدر تعتمد عليه نازل السوق في الفترة اللي احنا فيها دي، ده بعد ارتفاع الاسعار والحوار اللي حصلت في الدولار والدولار اللي طلع وكده. فانا من رأيي لو انت واحد معاك ثمنه والمبلغ ثمن الكيبورد، فتقدر تروح تشتريه بسرعة قبل ما يغلى او قبل ما يختفي تاني زي ما كان مختفي. وهسيب لكم لينك الشراء بتاع الكيبورد تحت الفيديو هنا كده هتلاقوه. وبس كده نكون خلصنا فيديو النهارده، وما تقلقوش مش هنرجع نعمل انقطاع تاني ولا نختفي ولا اي حاجة. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.